السلام عليكم صحاباتي، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ مرحبا بكم معايا اليوم في هذا الفيديو الجديد اللي غادا نقول لكم واحد التجربه ديالي مع ماء البصل للشعر في يومين في الاسبوع لمده 3 اشهر تحت الطلب ديال بزاف ديال البنات. بعد ما شافوا الفيديو اللي درت للوجه دابا وجدت لكم وصفة لعلاج تساقط الشعر طبيعيا. تنستعملوا في هذه الوصفة الزنجبيل والثوم والبصل وزيت الزيتون والكمون. غادي نقول لكم كيفاش كندير لهذه الوصفة. غادي نحتاجوا البصلة كيف ما قلت لكم، بصلة مقطعة، الزنجبيل منقياه، الكمون، ثوم فصوص ديال الثوم، زيت الزيتون والشاي الاخضر. وغادي نحتاجو لواحد الاناء زجاجي فاش غنديروا هاد الخلطه. غادي نبداو على بركه الله. في اول خطوه غادي ناخذوا البصله وسكينجبير والثوم، غنوضعوهم في الخلاط الكهربائي او العصاره. اللي ما عندوش العصاره الكهربائيه يدير الخلاط. يلا انا غادي نطحنهم. كيف ما كتشوفوا دابا انا طحنت الثومه والبصله وسكينجبير. هانتوما شوفوا كيفاش الشكل النهائي ديالو. كيف ما قلت لكم هذه هي الكميه، والكميه اصلا كل وحده على حساب شعرها. كاين اللي تيكون عندها الشعر كتيف، كاين اللي يكون عندها قليل، كاين اللي يكون عندها طويل قصير. المهم الكميه الوحده كتديرها على حساب الشعر ديالها. ودابا غادي ناخذوا الكمون بعد ما تدقوا شويه تنديروه في القرعه. كيف ما كتشوفوا انا درت في القرعه. غادي نصب عليه الخليط ديالي. غادي نضيفو 3 معالق ديال الشاي الاخضر، وغادي نضيفو ربع كاس ديال الزيت البلديه. ودابا غادي نسدو ونخلطوها مزيان. هانتوما كتشوفوا، شوفوا اللون ديالو كيفاش داير. كيف ما تلاحظوا هانتوما كيف ما كتلاحظوا هانتوما كيف ما كتلاحظوا الخليط عندي ماشي كتيف، بل هو رطب حقاش مستعملين فيه الزيت. شفتوا مزيان؟ وكيف ما تلاحظوا نسيت ما قلتش لكم هذاك البقايا ديال الثوم والبصل والزنجبيل ضيفوهم حتى لاخر لحظه. هاتوا شفتوا تنضيفو تيبقى لينا. ودابا الخلطه تتكون واجده. تنخلو بها الشعر من الجذور الى نهايه الاطراف. وهاد الخلطه تنستعملوها من مره حتى مرتين الا كان عندنا الشعر تيطيح بزاف. استعمليها حتى لجوج مرات لمده 3 الاشهر، 2 مرات في الاسبوع لمده 3 الاشهر. واللي عندها الشعر ما تيطيحش لها بزاف ديرها مره واحده لمده 5 دقائق. ولا بحال كاين الوحده اللي تقدر تشم الريحه وداكشي ما عندهاش مشكل فيها، تخليها في شعرها المده اللي بغات. ولي كاين اغلبيه البنات ما تيحملوش هاد الريحه، مع عندهم واحد الريحه كريهه شويه. انا بعدا تنابيدي تتخنقني. تستعملها حتى 5 دقائق صافي وتغسل شعرها كيف ما كتغسلو عادي. وكنصحكم البنات ملي تبغوا تقوموا بهذه الوصفه دلكوا فروه الراس جيدا
وتقلبوا الشعر للوراء باش يستافد من التدليك اللي تيجعل النوم سريع. وتنصح البنات الا بغا يديروا هاد الوصفه يخصوا ليها واحد النهار ما يخرجوش ويديروا هاد الوصفه لانها هائله. انا جربتها وجربوها البنات اللي معايا، زوينه بزاف وتتعطي نتيجه. تنتمنى انكم تجربوها لانها زوينه زوينه بزاف، وبالاخص البنات اللي تيطيح لهم الشعر. وما تنساونيش بالاشتراك وبالضغط على الجرس باش يوصلكم كل جديد ديالي. وكنتمنى هاد الوصفه تعجبكم، وغادي ان شاء الله المره الجايه غندير لكم وصفه اخرى زوينه حتى هي بزاف، ما فيهاش الثومه بحال البنات اللي ما تيبغوش الثومه والبصله. وكنشكركم على المتابعه، وكنصحكم البنات باش تجربوها، راها زوينه زوينه وهائله بزاف. وشكرا. يلا البنات، بسلامه عليكم.